جدا معكم وسمعكم الكلمات كلها يعني جواهر. بس تختلف شوي بس عن الكلام الدكتور حسن، لأنه جزء مهتم أعتبر السيرس ديزاين والأبحاث اللي بحكيه هو صحيح 100% وأنا متفق معاه في كل كلمة حكيتها، وكنت مستمتع بالحديث اللي كنت أحكيه. بس كان لي بس تعقيب بسيط بس هي تكمله وكذا زي هيك الحديث اللي حكيته. هو فعلا في بريطانيا هم مهتمين بالكواليتيتيف ريسيرش. عندنا بالأردن هم مهتمين بالكوانتيتيف ريسيرش، وهو طبعا بتختلف من اريا لاريا، مثلا من قسم لقسم، من تخصص لتخصص، ومن كانتري لكانتري. بس هو بحتى بامريكا شوي مهتمين مش بالكواليتيتيف بالكوانتيتيف، يعني مثلا معظم الدكاتره ومعظم الدكاتره اللي درسونا اللي هم كانوا خريجين حتى في برامج معينه تستخدم الكوانتيتيف. مثلا كان في امريكا يستخدموا ستاس، برنامج ستاس، احنا بنستخدم SPSS بس اثنين بيفهم بالغلط. اذا انا بدي الستاندرد ديفيشن ولا المين، برنامج ستاس بعطيني النتيجه والSPSS بعطيني النتيجه، فاذا انا فاميليار بالSPSS ليش بستخدمه؟ ليش اروح حساس واستخدمه؟ فبرضه اللي هو ممكن اللي هو يصير مثلا في تعاون، اللي هو نستخدم مثلا ميكس ميثود. يعني انت مثلا ما شاء الله مبدع في منطقه في الكواليتيف، مثلا في ناس مبدعين في الكوانتيتيف، فبصير له نشتغل مثلا ابحاث مشتركه شيرنج ايدياز حتى نطلع زي ما تفضل الدكتور عثمان بالميكس ميثود، وممكن تكون عده فعاله اكثر. ونقسم اللي هو شو بدنا نشتغل، هل هو احنا نشتغل كوانتيتيف ولا كواليتيف؟ برضه هو بيعتمد على الاوبجكتيفز تبعت الدراسه، شو هي الاوبجكتيفز وكيف ممكن مثل ما تفضلت القطاع اللي انت جاكسون في احنا في الماليه في الماليه احنا نعتمد على الكوانتيتيف. ليش؟ يعني لو مثلا موضوع قرار اتخاذ القرار الائتماني، انا ما ممكن اعتمد على الكواليتيف وانما اعتمد على الكوانتيتيف، لانه قرار حاسم اما نعم او لا. اما اذا ما كان الجواب هو شافي واكو هناك نوع من الضبابيه، ممكن الجا الى كواليتيف لتكميل الموضوع وليس الاساس. شكرا. دكتور عاطف. بس انا بذكرهم خاصه بالتحليل الاحصائي، يعني يجب ان نجمع جميعا انه التحليل الفني هو ليس بديل عن التحليل النوعي. فمثلا في بعض انواع الدراسات بركز على النوعي باخذ وجهات النظر، ولكن في بعض انواع الدراسات زي ما حكى الدكتور عبد الدكتور زهري عن الموضوع هذا، انه في بعض الانواع التدفقات الماليه، نسبه الارباح، السيوله على مدى عده سنوات، هذا احللها بطرق تحليلات احصائيه اللي هي كوانتيتيف وليس هي عباره عن بديلا عن الكواليتيف. هي انا بس عندي تعقيب بسيط. حقيقه معظم الدراسات اللي درستها سواء على مستوى الدراسات العليا او غيرها ذكرت عن التأصيل النظري. ما في عندنا تأصيل نظري حقيقه، المنطقه العربيه التأصيل النظري شبه مفقود، وانما بدنا نعتمد على الوصف فقط. يعني الفلسفه ما موجوده في الفكره. هو اجمالا الاساء للكوانتيتيف انه بس عباره عن استبانه بمليها وشارك نظر وحللها في الغالب او كورليشنز، بس استبانات في الغالب تحيزات شخصيه. يعني مثلا في بعض انواع التحليل بطلع على الهدف النهائي او المتغير التابع من خلال متغيرات متوسطه، هذه بشوف اثرها على المدى الطويل، فهذه ما بنستخدم التحليل. لا خلي اعود الى اعود الى الدكتور ناصر الخضر. ما هو واقع الاداره العربيه؟ طيب انت حكيت عن الاتجاهات الحديثه في الفكر الاداري، هل نقدر نطبقها في بيئتنا العربيه؟ شو هي المعوقات؟ كيف نقدر نتغلب عليها؟ يعني نحاول نصير قال الإدارة العامة. نعم. العربية. لا العربية. الإدارة العربية. نحاول نصير بها الصغير حذر بهالنزاع. لما نحكي عن الإدارة العربية ونحكي نشوف إنه تطبق الاتجاهات الحديثة ولا ما تطبق. واقع الإدارة العربية واقع فعلا مضحك وممكن في نفس الوقت. إذا الارجيومنت اللي عندنا 1950 كنت تشاؤم إلى الدرجة. 1950 1960 كان عندنا الأمريكان مانجمنت. 1970 كان في عندنا اليوروبيان مانجمنت، 1980 كان في عندنا الجابانيز مانجمنت. الآن السؤال اللي طلع 23 دولة عربية بالوطن العربي 300 مليون شخص، كان السؤال شو نوع الإدارة يعمل يعمل؟ كيف هذول عندهم 3 بارامترز في العالم؟ وأنتم ال 23 دولة شو نوع الإدارة الموجودة عندكم؟ الآن تعمل دكتور كويستشنيرز بهذا الموضوع لأنه طبيعة صياغة السؤال ما بزبط وافق أو لا أوافق. هاي الحالة كانت بدأ إنك تعمل بيور كواليتيف ريسيرش، تعمل مش كيس ستدي، تعمل مالتيبل كيس ستديز عشان تكون عندك القدرة على الجنرالايزيشن.
الآن بشكل مختصر راح أعطيكم آخر تصور للإدارة العربية انعمل بال 2015 وال 2016. يا سيدي تبين إنه الإدارة العربية من حيث المبدأ هي إدارة هجينة بسموها hybridity of management. الإدارة الهجينة شو تحكي؟ أصلها البيس تبعها إنه أي كونتري كانت موجودة كانت موقع تحت الاحتلال بالنسبة للدول العربية، سواء الاحتلال البريطاني أو كان الاحتلال الفرنسي. الأردن كانت تحت الاحتلال البريطاني. وجود البريطان بالأردن من ال 21 ل 46 كان فيه تأثير على الكوميونتي. هم دخلوا بالجيش، لباس الجيش الأردني بيشبه الجيش البريطاني. هم أول ناس عملوا مصلحة التلغراف اللي كان اسمه بريد. صار عندنا الإنجليش هو عبارة عن سكند لانجويج. هذا بالحقيقة بالكلتشر. لما جينا على الاورجنايزيشن، شو كان تاثير الاحتلال البوست كولونيال ثيوري على المانجمنت؟ كان انه احنا ناخذ الممارسات الاداريه الغربيه ولكن نعمل لها كستمايزيشن بالطريقه الاردنيه. على سبيل المثال احنا بناخذ البرفورمانس ابريزل من الدول الغربيه ولكن نعمله بالطريقه الاردنيه. رايت؟ الكستمايزيشن، الجوردناليزيشن صار شيء اسمه مانجمنت هايبريديتي. اذا احد اركان انك تفهم الاداره العربيه هي سيدي اداره هجينه. الشغله الثانيه بالاداره العربيه لقيناها بالريسيرش ان هي عباره عن ترايبال مانجمنت، هي عباره عن اداره عشائريه وخصوصا بالقطاع الحكومي اكثر من انه بالقطاع الخاص. هم بيطلعوا على السي اي او على اساس انه شيخ. بيطلعوا على السي اي او انه شيخ، والموظفين هذول بينتموا لهذا الشيخ. فبيجي من الشمال بيجيب الناس من الشمال وبيجي من الجنوب بيجيب ناس من الجنوب. فتم وصف الاداره العربيه على اساس انها ترايبال مانجمنت. الكورنر الثاني للثالث للإدارة العربية سيدي طلعت إنه الإدارة العربية مبنية على شيء بيسموه سوشيال كابيتال اللي هو رأس المال الاجتماعي. محتاجين كثير محاضرات نشرح شو هو السوشيال كابيتال، ولكن باختصار السوشيال كابيتال له 3 محاور. المحور الأول شيء اسمه نتورك، المحور الثاني شيء اسمه تراست، والمحور الثالث شيء اسمه نورمز. لما اجينا على النتورك it is not what you know, it is who you know. لما تيجي تعين واحد ما بتسأل انت شو بتعرف، بقول انت مين اللي وداك مين اللي جابك. فكانت النتورك من الباد افكت للنتورك شيء اسمه واسطه سيستم. الواسطه موجوده بالاردن، بالغرب بدلوها بيحكوا لها فيفرزم، بالصين بيحكوا لها جوانشي. رايت؟ فكمان كانت واسطه كانت فيفرزم او كانت جوانشي. الباد افكت للاداره العربيه ان في عندي محسوبيه وفي عندي واسطه. الركن الرابع للاداره العربيه هي اداره علاقات، هي اداره علاقات، يقدم لي خدمه اليوم بقدم لك خدمه بكره. هذا التصور الكبير للإدارة العربية، إدارة مبنية على رأس المال الاجتماعي، بالتحديد مبنية على العلاقات بين الموظفين، إدارة عشائرية، إدارة مبنية على العلاقات. فهذا التصور اللي عندنا للإدارة. طيب دكتور ناصر، ألا ترى معي إنه في خلل بموضوع التنشئة الاجتماعية عندنا في مجتمعاتنا؟ ما هو المدراء العامين أو القيادات الإدارية هي المجتمع. فإذا هناك خلل في عملية التنشئة الاجتماعية بحيث تنتقل معها عندما يصل إلى المواقع القيادة. طبعا هي المشكلة ممكن تكون أكبر إذا إحنا أخذنا ضمن التنشئة الاجتماعية، إذا أخذنا فكرة التخطيط بالعالم العربي، هل معوقات تنتهي؟ لا، هي أحد الإشكالات الأساسية المركزية الشديدة اللي نمارسها. طول ما نحكي عن ما هي هل تتعلق بالتنشئة الاجتماعية؟ نحكي عن مركزية عالية جدا تعدد المستويات الإدارية بشكل رهيب. حتى نوع التخطيط الموجود عندنا بالعالم العربي هو عبارة عن تخطيط قصير المدى، ما ارتقى انه يكون تخطيط استراتيجي ولا كان في عندنا توجهات استراتيجيه بالمنظمات. هذا بالتخطيط. بالنسبه للتنظيم، انواع الهياكل التنظيميه اللي كانت موجوده عندنا كمعوقات هي هياكل تنظيميه ميكانيستيك آلية قديمه باليه، سواء كان سمبل، سواء كان فانكشنال، سواء كان ديفيجنال. التزاما بالوقت راح اسمح لكل واحد دقيقه واحده. دكتور عبد النافع اذا عندك اي تعليق. في عندك سؤال؟ بس عندنا سؤال دكتور محمد منصور. تفضل دكتور. مسموع صوتك دكتور. دكتور ناصر وحفيظ برضه العمل. اذا كرمت بيوم علمي ثاني يكون طرح فيه عن نظريه اي للاداره، وهذه النظريه اللي هي النظريه الاسلاميه في الاداره اللي اخذت من الاداره اليابانيه واخذت من الاداره الغربيه ومزجتهم في شيء واحد. لو بدنا نفتح الموضوع الان نخلص. فارجو انه يكون في طرح كتاب للدكتور عبد المعطي عساف موجود وبنقدر احنا نستقبل منه الشيء الكثير اللي يساعدنا في انه نناقش الموضوع دكتور محمد، يعني هذه الموضوعات اللي فتحناها الان لو بدنا نتعمق بها ربما نحتاج الى ساعات طويله. تفضل يا دكتور. يعطيكم العافيه. بدي اسال الدكتور بسمع،
احنا نعرف انه المحاسبة البيئية تركزت بفترة السبعينات، واصبحت الدول تشجع المؤسسات والمصانع بالاكثر على موضوع تخفيف التلوث من خلال اصدار حوافز ضريبية خضراء. لكن الان ظهر موضوع احدث اللي هو موضوع التنمية المستدامة زي ما حكيتها، اللي هي بتضم ثلاثة ابعاد اللي هي البيئية والاجتماعية والاقتصادية. سؤالي: ما مدى انعكاس التنمية المستدامة على المحاسبة وتطبيقها وإمكانية تطبيقها في الأردن؟ بس الواقع العملي موجود في الأردن، الشركات لا تطبق الأبعاد الثلاث، يعني تستعرض القوائم المالية عادة هي تتناول جانب وحيد تقريبا وهو الجانب الاقتصادي أو المالي. الجانب الاجتماعي والجانب البيئي مختلف. في دول كثيرة يعني وشركات كثيرة أصدرت ما يسمى بالستيك هولدرز ريبورتس اللي تتناول الجوانب الثلاث وبتغطيها. فبالأردن يعني الدعوة رايحة تكون خلينا نقول على المستوى الشركات انها تعمل على اعداد القوائم المالية بشكل يحقق الثلاث 3 دايمنشنز. هاي النقطة الأولى. النقطة الثانية اللي هي على مستوى الحكومة، شو بدنا نعمل؟ بدنا نوجد التشريعات اللازمة بحيث تلزم الشركات بإعداد القوائم المالية حسب متطلبات قانون الشركات أو حسب قانون وزارة الصناعة والتجارة. بس على المستوى الثالث اللي هو المستوى الأكاديمي بدنا نعمل على إيجاد معيار رئيسي بالإضافة خلينا نقول ال 40 معيار محاسب الموجودات، نعمل معيار يتناول المحاسبة البيئية. ولذلك خلينا نقول المجال مفتوح امام الاكاديميين والطلاب انهم يبحثوا بهذا الموضوع. موجود معايير بيئيه محاسبيه؟ لا معيار لوحده ما في، ممكن في بعض التفاصيل لكن لا يوجد معيار منفصل. دكتور عثمان شكرا. معلش احنا الوقت شويه يعني ضايقنا. دكتور عبد النافع دقيقه واحده. عندنا في المنافسه والعولمه مساله الاندماج المصري بالاسماء مساله ضروريه لا غنى عنها. يعني إذا نظرنا إلى بعض البنوك في الأردن، هناك بنوك دولية عالمية تأتي إلى الأردن، والبنوك المحلية غير قادرة على المنافسة في والتسارع في تقديم الجودات يعني الخدمات ذات الجودة العالية والسريعة مع تقريب معلومات. هذا يتطلب الاتجاه إلى موضوع الاندماج لتقوية مركزها المالي والقدرة على المنافسة، والخروج من مسألة الخدمات التقليدية إلى خدمات حديثة وأعمال مصرفية جديدة وقادرة على التفاعل مع المجتمع الدولي. هناك مقولة وحكمة يعني دائما نؤمن بها: إذا كنت تفعل ما قمت به دائما فإنك سوف لن تحصل على ما كنت تحصل عليه دائما. بمعنى إذا أنت بقيت في عملية الروتين وتتبع هذا الروتين بدون إضافات نوعية ما تقدر تنافس ولا تقدر تحقق قيمة مضافة وقدرة على المنافسة والاندماج في السوق العالمي. دكتور عبد النافع. دكتور موفق. أنا بس تعقيب على الدكتور عثمان وبعدين على الحديث. الحقيقة تقال يعني التأثيرات البيئية صعب جدا موضوعها، يعني مو بشيء هين. على سبيل المثال يعني للحصر قطعنا شجرة سوينا كامبينج أو كرفانات أو كابينات أو بنجولات سميها ما تشاء، وعملنا مشروع سياحي قطع أشجار من غابات معينة. ايش راح يصير؟ راح تتخلخل. أمطار إذا أجت جفت الطين والغريان إلى أقرب مسطح ماء، الطين راح يترسب، منسوب المياه راح يصعد، فيضانات راح تصير بالمنطقة. التأثيرات البيئية مو سهلة، تأثير تلوث الهواء، التأثير حتى على المنظر الطبيعي العام. فالدكتور اسمع نشوف يعني موضوع التأثيرات البيئية من ناحية محاسبية عملية يعني مو سهل، يعني الولوج بها إرادتها. فالأفضل للبحوث المحاسبية أن تأخذ الأوبشنال كوست. يعني هم عندهم فاريبل كوست وعندهم فيكس كوست، خلي يضيفون في شغله جديده ما شايف الحقيقه هون بالبحوث ولا بالكذا اللي يسموها الاوبشنال كوست، لان كلها التكاليف الاختياريه منها التاثيرات. شكرا دكتور موفق. تعقيبا على الشغله مالتي اللي هي
السياحة العربية إلى أين أو شو بدنا نعمل بالمستقبل. الحقيقة ما لنا خلاص زي إلا أن نتوحد في الدول العربية وتظل عندنا السياحة العربية هي التارجت مالنا، هي الهدف مالنا لأجل تطوير المنتج السياحي، لأنه تعرفون المنتج السياحي ما هو منتجين في دولتين متشابهة، بتراء واحدة، جرش واحدة، بعلبك واحدة، ماكو شيء منافس لنا. فيفترض أن يكون هناك السوق السياحية العربية المشتركة، وكثير من البحوث الآن قامت تأكد على هذا الموضوع، وإن شاء الله شكرا تحقق هذا الأمر. في ختام هذه الجلسة الحوارية أشكر زملائي الدكتور عبد النافع الزوربي، الدكتور ناصر النور، الدكتور نزار الحميري، والدكتور اسماعيل متابع، وأشكر لكم حسن الإصغاء. وراح يكون هناك بريك لمدة ربع ساعة ونعاود الجلسة الحوارية. شكرا لكم.